يعني صحيح، اولا روسيا كانت واضحة تماما بان استعمال البنية العسكرية البولنديه وغير البولنديه. بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم محلات النجمة البيضاء. الاوكرانية الى ساحة القتال ستساوي اعلان الحرب. دقيقة برك، يبداو شوية، يطلعوا شوية برك، نبداو إن شاء الله. نعطيكم مدخل اليوم. ايام قبل هذا الموضوع وتحذير الرئيس الروسي لدول الناتو. اما بالنسبة للمقاتلات هذه البولنديه والسلوفاكيه وغيرها، برايي الشخصي الاوضاع اصبحت مضحكة. لماذا؟ لان نحن نشاهد محاولات لايجاد نوع من سلام سلام أختي. لارسال هذه المقاتلات الى اوكرانيا، والان كان من المفترض ان بولندا سترسل هذه المقاتلات بنفسها، ثم كان سمعنا الاقتراحات لنقل هذه المقاتلات من بولندا الى المانيا. الله يبارك، ربي يوفقكم، ربي يحفظك أختي. شوفوا لي برك ال qualité est-ce que صافية برك ولا. ثانيا يعني وبولندا تدعي الى اوكرانيا، طلبت الولايات المتحدة ايصالها الى اوكرانيا. هاي بسم الله، نطلعوا خير ربي. نبداو منا ب les sandales. لماذا انا لا اتصور بولندا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام، سلعة باهية وسومة معقولة وأحسن معاملة، تبارك الله، ربي يحفظك أختي عاش. بسم الله، نبداو بهذو les sandales منا هكذا في ال demi-talon، la tresse تاعها صافية مليحة يطري بها. هذه دير 165، فيها normalement من 37 ل 40 ولا من 36 ل 40، مانيش في exact. فيها ال rose، فيها ال noir. سلام، ربي يعينك، ربي يحفظك اختي. قلنا فيها ال rose، فيها ال noir، دير 165. كاين هكذا ثاني هاكا كيف جاية. نديرو livraison، ما عندناش خدمة توصيل اختي. فيها ال blanc. عايشك. قداه سباديات العليين؟ سباديات العليين كاين اللي حاطهم في la page هذوك 90,000، ما باش انك تحوس عليه. الشمالية ووسط وشرق وغرب اربن بدأ هكذا كاين هذا ثاني يدير 165 تاع الخيوط هذا، وزاد دخل في ال doré، دخل في l'argent، ها l'argent تاعو. وهكذا هذا فيه من 37 ل 40، ودخل ثاني في ال noir هكذا. عايشك. نهار السبت يكونوا متوفرين ان شاء الله اختي اذا كتب ربي. قلنا هذا 165 ثاني. هذا الموديل ثاني اللي جاو ما لقاوش زاد دخل، يدير 165، فيها من 37 ل 40، فيه l'argent، فيه ال noir هكا جاي هكذا، فيه البرونز تاعو. التي تتم من داخل احياء وسط مدينة وفيه ال doré. المئات اخبرونا انهم خرجوا في الصباح بعد ان توقفت. هذا 165 الف، وزاد دخل فيه deuxième modèle تاعو بالحفر، هذيك ما فيهاش الحافر وهذه فيها. هذا هاكا جا تاعو ثاني، هذا ثاني يدير 165 من 30، هذا فيه من 36 ل 40. يخبرون بعضهم بعضا بالخروج وبدا العشرات. شحال تعيش اختي؟ اي حاجة نعرفها نقول ال prix تاعها. ها كما هذا فيها 165، فيه ال bleu، كثيرون يغادرون منازلهم. فيه الموف هكذا. هذا هو المكان الذي يغادر منه الناس من مكان فيه noir. مدمر، ومن هنا يبدأ الإجلاء. القوات الروسية داخل البلدة وفيه مكياج. أيضا في المنطقة، والقتال يدور هذا ثاني 165. للقطارات، لكنه ليس كاين هذا ثاني موديل خرج جديد، الحجرة جديدة هذه. لإخراج الناس. الوضع خطير للغاية هاي كيف جاية. والكثير من المدنيين قتلوا للأسف. هذا الموقع هذا ثاني 165، فيه من 37 ل 40 normalement. وقتلت في الحادث أسرة تضم طفلين. الصابون الاول مازال دوك نلحق ليه اختي. فيها ال bleu. التي تعطي صوره ما جرى. هذا قلنا 165 من 37 ل 40، وفيه البيج. شنو السلعة هذه كل كاينه في الحوانت في زوج. كانوا يحاولون الخروج من مدينة. وفيه noir. في الصورة نستطيع ان هكذا. البنايات روحوا les sabots، كاين هذا انا جبناه المرة اللي فاتت، شنو هذه المرة جبناه في les couleurs soirée 150 الف. المرة هذه دخل من 36 ل 39، ما جاتش فيه ال 40. 36 39. فيه noir، فيه doré هكذا، وفيه ال argent، وفيها هذه شامبان، وفيه البلاتين. هذا 150,000. كاين ثاني هكذا deuxième motif تاعو، فيه هكذا هكا جاي ثاني 150,000. فيه من 36 ل 39. هذا الموديل ما فيهش 40 هكذا. فيه ال argent وال noir وال doré. ها noir نعتناها. كاين هذه الصندالة تاع 100، فيها من 37 ل 40، زاد دخلت في المحلولة. هذا ال sabot، ها هذا من 37 ل 40، فيه هكذا في ال rose والحجرة تاعها جاية كل حجرة ال rose بالحجرة تاعها rose هكذا. وكاينة noir حجرة argenté، كاينة الباج، الباج، وكاينة ال vert. وكاينة ال blanc. هذا 150,000 ثاني. روحوا البالغين هذه ونكملوا مع les modèles. كاينه هذه البالغينه فيها من 37 لل 40، هاي كيفاه جاية، دير 100,000 هذه. فيها هكذا، فيها ال vert، فيها ال miel، فيها البيج هكذا noir، وفيها ال rose هكذا. هذو les ballerines les sabots نعتناهم. روحوا لاديداس هذا تاع 100 او زاد دخل من 38 ل 41. هذه المرة دخلت فيه noir، رجعوا يحوسوا على ال noir هكذا. هاي ال noir تاعها وال blanc simple وال noir simple. ال Air Force ثاني وزاد دخل تاع 150,000 من هذه المرة دخل من 36 ل 39. فيه noir وفيه ال blanc. كاين هذا ال sabot دزولي بزاف عليه في la page، انا جبناه هكذا في la semelle خفيفة هاك فاجي. هذا يدير 90,000. فيه ال rose، فيه ال bleu هكذا، فيه ال gris، فيه ال gris وفيه ال noir toujours. هذا قلنا 90,000. نروحو منا ومن بعد نكملو مع لاديداس تاع الصغار. كاين هذه ال ballerine صغيرة دير 60,000، فيها من 20 لل 23، هذه دير 60,000. وكاينه فيها ال noir وفيها ال blanc هكذا، وفيها بيج. هذه من 20 ل 23. كاينه هذه فيها من 30 ل 35 هكذا دير 90,000. فيها ال rose، فيها ال blanc، دخلت سلعة العيد. سلعة العيد كاينه اختي، كاينه بزاف les modèles. نكملو مع هادو. قلنا ال noir، ال bleu، البيج، وفيها الروج. هذه 90,000 هكذا، هذه 90. نروحو مع هادو. هذا الموديل جاي من تحت transparent دير 60,000. فيه من 37 ل 40. فيه هكذا، فيه ال doré، واش تبان لي، فيها ال doré، فيها البلاتين هكا جاي، وفيها ال noir، وفيها L'argent. كاين هذا ثاني يدير 60,000، جاي transparent، فيه ال bille هذه لهنا، دير فيه من 37 ل 40، 60,000. فيه هكذاك، فيه doré، فيه noir، فيه هكذا، وفيه ال argent. هذا 60,000. كاين هذا ثاني 60,000، فيه من 37 ل 40. فيها noir، فيه ال blanc هكذا، فيها ماكياج، هذا تا 60، وفيه هكذا noir معتناها، وفيه ال vert، هذا 60,000. كاين هذا البيرك هذا فيه من 38 ل 41 هكذا، خفيف مرة هذا. فيه هكذا، وفيه هذه البرونز، وفيه normal deux couleurs اخرين ما خرجتهمش، هذا 80,000. وكاين هذا ثاني تاع 80 وزاد دخل في ال blanc، في ال bleu، في ال noir، في ال vert، في ال rouge وال rose، هذا 80. هذا من يدير 60,000. هذا la tresse اللي هنا فيه الروج. وين خويا؟ لا، المحل جاي في طنجة، ال route سيلاك، في l'arrêt تاع الحمام قد قد، والحانوت ال deuxième جاي مع طريق الجبانة من سطيف. قلنا فيه ال rose، noir وال vert، وفيه ال beige وال blanc. هذا 60,000 من 37 ل 41. هذا كاين هذا ثاني جاي مكمش ب la tresse لهنا، يدير 60,000 ثاني. فيه ال rose maquillage، فيه ال bleu هاكا جاي، فيه البيج هكذا، فيه ال noir، وفيه ال blanc، وفيه البيج ثاني. هذا 60,000. هذا نروحو للسبادري تاع الصغار. هذا فيه من 24 لل 29 يدير 100,000. فيه la couleur هذه، فيه هكذا Nike noir، وفيه ال Nike rose، وفيه ال Nike تاعو بال gris. هذه المرة دخلوا فيه غير quatre couleurs. هذا ثاني من 30 ل 35 يدير 100,000. و les modèles الاخرى، وعندنا في الموديل الاول اللي بسكارت يدير 120,000. سطيف ولا برج سطيف اختي الفراده. زاد دخلت من 24 ل 29 دير 160,000. فيها هكذا noir، فيها ال gris وال vert militaire هكذا والروج. هذه من 24 ل 29. المرة اللي فاتت دخلنا البرادا لقيناها من 29 لل 34. كاين بزاف جاو يحوسوا على 35 ما لقاوش. هذه المرة دخلت فيها 35، شنو دخلت غير في ال noir طول هكذا من 30 ل 35 160,000. هذا من 30 ل 35 يدير 120، ومن 24 لل 29 100,000، ومن 19 لل 23 100,000. هذا من 30 ل 35 قلنا يدير 120 هكذا هكذا. هذا فيه les couleurs تاع بنات وفيه les couleurs تاع دراري وفيه ال gris. نروحو لل deuxième modèle تاعو هكذا في la semelle العالية. هذا انا خدمنا المرة اللي فاتت تاع نساء، هذه المرة دخلت تاع صغار. هذا 150,000، فيه من 30 ل 35 هاك جاي. فيه هكذا بال gris، فيه بال bleu، فيه بال rose هكذا، فيه بال grenat. من 30 ل 35 يدير 150,000. فيه في الباج. كاين هذا الموديل ثاني في la semelle العالية، هذه يدير 150,000. فيه gris مع ال rose مع ال blanc، وهكذا بال rose مع ال blanc، و noir بال bleu ال blanc، وهكذا. هذا ثاني من 30 ل 35 يدير 150,000. هذا الموديل ثاني وزاد دخل من 30 ل 35. شنو هذه المرة ندخلو فيه des couleurs جدد. هكذا. La couleur هذه اللي جاو يحوسوا عليها المرة اللي فاتت خلاص ثم اذا دخلت دير ثاني 150 من 30 ل 35. ثاني فيها هكذا وفيها هكذا، وكاين هكذا بال bleu، وكاين noir طول، و Louis Vuitton تاعها blanc. هذا من 19 ل 23، مستغفر، من 20 ل 23 داير 100,000 ب scratch. فيه هكذا، فيه ال bleu ciel، وفيه هكذا، وفيه هكذا. هذا 100,000. trappeur هذا وزاد دخل noir في ال noir. المرة اللي فاتت بزاف حوسوا noir في ال noir، و les couleurs الاخرين مازالوا المرة اللي فاتت. المهم هذا 120,000. ثاني هذا trappeur ثاني هاك جاي 120,000 من 24 ل 29. هذا فيه noir وفيه ال bleu، فيه غير deux couleurs هكذا. بربي ان شاء الله هذه السلعة اللي دخلت اليوم، مانيش شايفوش مخرج ان شاء الله. عارف ان اللي سقساني على سلعة العيد، هاي لا ها les modèles اتهم بيبري ورك هكذا. شنو هادو وكل فيهم من 20 ل 36. ثاني باش ما قتاستيني حطيت تصاور البارح، هاهم les couleurs اللي دخلوا البارح هادو، هاهم هادو لهنا. المهم فيه les couleurs تاع سواري، فيه les couleurs normales هكذا. والسلام عليكم وتصبحوا على خير.